رعب نووي يحيط بالعالم. بوتين يضع ثالوثه النووي في وضعية الاستعداد، وكيم من كوريا الشمالية يلوح بصواريخه المرعبة. أوروبا تتجهز للحرب المدمرة، وأمريكا تراوغ نفسها بأن النووي لن يستخدم، ولكن مصير تلك الحرب في كبسة زر. قد تخرج من بوتين أو بايدن أو حتى كيم. وبينما يرتعد العالم من النووي، يتساءل البشر: أين سنذهب بأنفسنا؟ فإذا كنا لن نشعر بالموت عند سقوط الصواريخ النووية وأمامنا أقل من ثانية للهرب، فما الذي يمكن فعله حينها؟ مخابئ هربا من الموت، ذلك هو الحل. وعلى أرض الكوكب يوجد العديد منها. ففي روسيا التي أشعلت حربها أمام أوكرانيا، يمكن القول أن الروس متيقنون من اندلاع الحرب العالمية الثالثة منذ سنوات، والتي ستكون بالأسلحة النووية دون منازع. وفي عام 2017، وعلى إثر سلسلة التجارب النووية التي أجرتها كوريا الشمالية حينها، ومن ثم التصريحات الأمريكية المتصاعدة ضدها، اعتقد العالم أن الحرب النووية قد اقتربت للغاية. ليكشف موقع أنونيموس عن حياة ما تحت الأرض في روسيا، إذ قال الموقع أن روسيا عملت قبل سنوات وعن طريق شركات متخصصة على بناء مخابئ ضد الصواريخ النووية. وأضاف أن المخابئ تتمتع بكامل وسائل الرفاهية ومزودة بكل المؤن والاحتياجات اللازمة، لكن تلك المخابئ تستهدف فقط الأثرياء في روسيا. ومع ذلك يوجد أماكن أخرى قد تكون آمنة من السلاح النووي، ومنها القارة القطبية الجنوبية. فوفق دراسات عدة أجريت حول المخاطر وبيانات أخرى حول التنبؤ بالطقس والرياح، ترشح القارة القطبية الجنوبية كأحد الأماكن الأكثر أمناً للعيش، كما أن المنطقة ذاتها كانت موقعاً لأول اتفاق حول الأسلحة النووية في العالم، وذلك في عام 1959، والتي حظر بموجبها تفجير جميع أنواع الأسلحة النووية فيها. أما الموقع الثاني يقع في أستراليا، ويمكن القول أنه مكان لا يعرفه إلا القليل، وهي مدينة بيرث الأسترالية، والتي تصنف من بين أفضل المدن من حيث المعيشة. ويعود السبب لكونها آمنة من الحرب النووية أنها تضم العديد من المدن النائية، كما تعتبر بعيدة عن كل أطراف النزاع تقريباً، وقد يكون من المستحيل وصول الصواريخ النووية إليها. ومن المواقع التي تعتبر آمنة نوعاً ما من الحرب النووية بسبب موقعها البعيد أيضاً، توجد الجزيرة الجنوبية من نيوزيلندا وجزيرة آيستر جنوب المحيط الهادئ، والتي تبعد أكثر من 2000 ميل عن أمريكا الجنوبية. ويمكننا القول أن مياه المحيط الهائلة قد تكون درعاً ضد أي حرب نووية، حيث ترجح دراسات وخبراء أرخبيل كيريباتي وجزر مارشال من بين المناطق الآمنة والتي تتكون من سلاسل جزرية نائية، ويحيط بها أكثر من 750 ألف ميل مربع من مياه المحيط. ومع تلك المواقع، تشير تقارير متفاوتة من عدة دول عن وجود العديد من المخابئ التي تشابه مخابئ روسيا، إلا أنها بالتأكيد ستكون لطبقة محددة من الشعب، وغالباً ما ستكون لطبقة الأثرياء أو حتى فاحش الثراء، ما يعني أن عملية تأمين شعب كامل من الحرب النووية عملية مستحيلة. ففي تقرير للكونغرس الأمريكي بعنوان آثار الحرب، أشارت التقديرات فيه أنه في حال تعرض البلاد لهجوم نووي شامل، فإن أكثر من 70% من السكان الأمريكيين ستتم إبادتهم. يضاف لذلك أن عملية الوصول لتلك المواقع أو حتى المخابئ في ذات المنطقة يجب أن تتم قبل اندلاع الحرب، وهو الأمر الذي يذهب بنا على العيش على فرضيات اندلاع الحرب النووية في أي لحظة، ويحتم على الطامحين للنجاة منها العيش في أسفل الأرض أو في أقصى الكوكب منذ اللحظة. واليوم في ظل التوتر الذي يعيشه الكوكب بالكامل،
هل تعتقد أن الحرب النووية اقتربت أكثر من أي وقت مضى؟